محفوظ رقمه. لا ايه. صدق نسيت. انت ما ادري شلونك. مو دخت. لا ما جاوب. هذا فايخ. شوف السيارة واروح. شلونك حبيبي؟ حبيبي شلونك بعد؟ الله يسلمك. قلبي عندي ادق عليك، ليش ما تجاوبني؟ مو تليفوني الاهل. حبيبي مو اني، انت ضايع، ما ضايع لك شيء؟ ضايع لك شيء؟ اي ضايع لي شيء. ضايع لك قلبي. ضايع لي الجنطه. يا لون الجنطه. اي يا لون، يا ايش لونها قد بيها؟ بنفسجي. ايش قد بيها فلوس؟ بيها 3 ملايين وورقتين وياها خردوات. وبعد شنو بيها قلبي؟ ورقتين. بيها جواز سفر. ايه. وبيها كمامات. اي هاي مالته خطيه. اي مالته خطيه. خطيه. حسبنا 3 ملايين. اليوم عوش يا حبيبي. حبيبي وين انت؟ قلبي اني بالمنصور اني. هن ايش قد قلت؟ 3 ملايين وورقتين وياهم خرده. زين. اعطيك مليون ونص لك. لا اعطيك الخرده ولا اعطيك الخرده مال تاكسي على مود. لا زين محتاجين. شو تسوي بهن؟ وانا اخوك هم محتاجهن. خطيه هذا فقير على نيته. والله محتاج، انا اترجاك يا عمر حياتي انت. حبيبي ما دام قلت لي حياتي حطيت لعد مليون ونص ورقة لك ومليون ونص ورقة لي. بالنص. لا مو والله محتاجين، والله عندي عملية. عملية؟ لا عملية، هاي عملية. لعد هسه اجي وياك لفتين فلافل جيب لنا، بس يكونن حارات وعنبه قليل. حارات؟ اي حارة مو spicy عبالك زنقر فلافل. حبيبي انا بالرواد مقابل مرطبات الرواد. اي قلنا هنا يم دقه. حتنتظرني؟ والله فكر. والله قل له سيارتنا شوفر. سيارتنا شوفر لون اسود عالية. نهاية رقمها 68. نهاية رقمها 68. يلا منتظرين. بس مو تدق عليها لان بدها تنام. دق صور. الو صور. الو الو. حبيبي وين انت؟ انا بالعنوان 300. وين؟ يا عنوان منهم؟ رواد. وينك انت؟ انا من رواد. انت من رواد واقف لو وين؟ مقابيله لو شنو؟ جايب لفات. وين ذاك هو؟ انت لابس اسود؟ لابس كمامه؟ خو ما بيك كورونا؟ لا ما بيك كورونا. انا قبالك هاي الشوفر، شفتني؟ والله يحبون الكمامات ذولا. شوفر قدامي كوريلا. تعال ادق لك horn، تعال. ادق لك horn. لونها اسود؟ لونها اسود؟ اي لونها اسود. جامد خطيه هذا. خطيه. والله فقير. ما اعطيت جنطه؟ جايب فلافل، جايب. صدق جاب فلافل؟ اي والله. شنو؟ ولا شيكن حارات لو لا؟ اي سده خطيه رصيد. لك هذا خطيه. هذا يمكن راح يصرفن على الرصيد. صديقي هاي مفتوح الخط ترى. شلونك قلبي؟ مفتوح الخط مالتك على الحلال حرام سديته اني. حبيبي هاي فلافل؟ شوف والله خطيه جاب فلافل. هاي كرزات لو فلافل؟ حارة. عنبة شو؟ اعطيني واحدة، اعطيني واحدة. اقول لك ايش قد حبيبي الجنطه؟ ايش قد؟ شنو؟ قد بالجنطه؟ الجنطه عنبة هواي قلت له قليل. ما بيه ولا عنبة. تريد الجنطه؟ شو تسوي؟ على كيفك. يلا. ليش تشيل الجنطه بنفسجي؟ تاكد منها حبيبي، تاكد منها حبيبي. تاكد. تحت تاكد منها. طيب فول 3 ملايين. هاكم كل يوم نلقى 3 ملايين ونرجع ناكل فلافل. نطلع الغدا بس لازم واحدة الصبح واحدة بالليل. حسابه. هاي عمر. حساب شنو فلوس؟ لا. عندك حساب شو اضيفك؟ ايه. بالليل اجوع انا. انا هم اجوع. لك انت ما تعرف تستعملها لو شنو؟ اي هاي مو هاي. اي هاي. شو والله؟ شنو؟ الله حركات. حجي بالليل باكر لو شنو؟ بالليل انا هسه اضيفك وحتى بالليل. قل له اريد تعشينا اثنين مو بس انت. كيفك؟ والله. انت شو يطلع منك انا عم الله. فلافل؟ لا مو فلافل. لا فلافل شنو؟ انت بس فلافل اقول منين جت هالفلوس؟ فلافل فلافل. نريد اكل اكل. بالسلامة. الله ياك حبيبي بالسلامة. الله ياك حبيبي. حبيبي الله ياك الله ياك. والله فقير خطير هذا الولد. وردتي.